بونجور رزول، السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين تاعكم ماسي دوك ترينر، لا بروميير شين تاع دريساج اونلاين اون الجيري. اذا حبيتوا يحكم جديد كيما موالف ديروا سبسكرايب، ولا حبيتوا تتبعونا ولا تعطيونا دي كيستيون اكتبوا لنا سواء في يوتيوب تاعنا ماسي دوك ترينر، انستغرام ماسي دوك ترينر، ولا لا باج فيسبوك ماسي دوك ترينر. رانا كل يوم نتجمعوا لي كيستيون واباز تاع لي كيستيون ندير لكم لي سوجي. هدرنا على كيفاش نخيروا الكلب، مي ما هدرناش على لو شيو يتباع الكلب كي نحب نشري كلب، نحب نشري كلب صغير اون جينيرال يتباعوا اونتر 2 موا دمي 3 موا في العالم كومبلي. مي لازم ندريساه واش لازم ندير؟ الحاجه الاولى اللي لازم نديرها هي لا بابي كلاس، واش محسوب دريساج دو شيو ولا اون كلاس دو شيو، فيها 10 لوسون نروحوا نعلموا لو شيو كيفاش يعيش في لا سوسيتي تاعنا. وعلاش؟ خاطر لو شيو الكلب كي يكون صغير اونتر 2 موا دمي و 6 موا عنده ليمبرينتينغ تري ديفلوبي، واش محسوب يشفى على الامور. حنا كومبلي هنايا رانا متفاهمين. باغ اكزومبل لو كان نسقسيكم وشنو هي القصيده ولا وشنو هي الاغنيه اللي تشفاوها في لونفونس تاعكم، كامل عندكم اغنيه ولا قصيده ولا ميكي حافظينه كومبلي كي كنتو صغار. مي لو كان نسقسيكم واش كريتو عندها 4 ايام واحد ما شافي، هذا هو الامبرينتينغ. واحد كي يكون صغير يقدر يحفظ يريحوا لك لي تريك في لا ميموار. سي بور سا لو شيو كي اللي دريساه كي يكون صغير نديروا لا سوسياليزاسيون كي يكون صغير ما تروحلوش من راسو كامل. لا بابي كلاس نديروها اونتر 6 موا كيما قلت لكم، اونتر 2 موا دمي اي 6 موا. وعلاش 2 موا دمي؟ حتى الكلب يديروا كامل لي فاكسا، كاين دي فوا حتى 3 موا باش ما يجيش امراض، خاطر حيتلاقى مع كلاب واحد اخرين. في لا بيريود هذيك بك اللي نقدروا نسوسياليزيو الشيء. واش محسوب سوسياليزيوه؟ لازم نديروا له لا سوسياليزاسيون انفيرومونتال. راكم عارفين بلي الكلب باغ اكزومبل في الطبيعه او عارف واش يدير. باغ اكزومبل الكلب ينحي كامل لي طراس تاعو، اذا وسخ ياكلهم باش الديب ما يلقاهش. اذا كانت معاه يما هي تاكل الوسخ تاعو، خاطر الديب ولا باغ اكزومبل كامل لي بريداتور يتبعوا بالريحه تاع الكلب اللي يخليها لي طراس. مي بصح في لا سوسيتي تاعنا الكلب ماهوش عارف واش يدير، كيفاش يدير باش يعيش. باغ ما يعرفش الكرارس، ما يعرفش الفيلوات، ما يعرفش الكاسك، ما يعرفش الموطوات، ما يعرفش البارابلي، ما يعرفش الجورنان. هاد عفايس كامل يقدروا يشوكيوه ويولي اغريسيف ابري. سي بور سا بور انسيري الكلب في لا سوسيتي تاعنا لازم نديروا له اون سوسياليزاسيون انفيرومونتال، لازم نديروا له سوسياليزاسيون انتر سبيسيفيك. واش محسوب ما بين الكلب والكلب باش ما يوليناش اغريسيف او فيتور، بين الكلب والبني ادم. نخدموا لي كوموند دو باز باغ اكزومبل اسي كوشي با بوجي اكسيتيرا، لا كوندويت على لاس الكلب ما يوليش يتيري. نخدموا كيما قلت لكم تاني شويه اجيليتي شويه موبيليتي، خاطر اذا لو ماركيتو الكلب كي يكون صغير ما يعرفش الحجم تاع الكور تاعو وين يبدا وين يخلص. كي هبط الدروج دي فوا يطيح دي فوا يخبط منه، من لازم نعلموه لو كور تاعو وين يبدا وين يخلص اكسيتيرا. تسمى حنايا لو بوت تاعنا في دي لوسون نديروهم كساسوا براتيك هنايا في نديروهم كساسوا هنايا في السونتر تاعنا، ولا نبعثو تاني بار دي زيميل فيهم دي فورماسيون الناس تقرا كتابات اكسيتيرا. تسمع عندنا تيوري وبراتيك دي لوسون باش الكلب نعطيولو البوك. البوك هذا سي انترناسيونال، هو لو بون سيتويان ا كات بات، باش الكلب ما نخافش منه كي نخرجو يعيش معايا ولا يعض ليهم بعد فاميلتي ولا اكسيتيرا اكسيتيرا ولا يعض العباد. لازم توجور تفهموا بلي حنايا اوني ريسبونسابل بينال اي سيفيل للكومبورتمون تاع الكلب تاعنا. كل الكلب تاعي يصوتي باغ اكزومبل على انسانه وعلى انسان يطيحوا كش ما يصير هذا الانسان، حنا هما الريسبونسابل في القانون. تسمى لازم انا ندريسي بيان الكلب تاعي ماشي كل زوج دقائق نعنقو، كل ما يصوت عليا نعنقو. سي بور سا الكلب ومن بعد يريجيستري باللي نورمال كي نعنقو حاجه مليحه ولا يقدر يصوت على كامل العباد. سي با كوم سا سا مارش. حنايا نديرو دي فورماسيون اونلاين، نديرو دي فورماسيون مع لي زيتازوني، مع تمن من الدبلوم اكسيتيرا تاع هذايا البوك. سي بور سا لي راهو انتريسي ما كاش مشكل يخلينا كومونتير ولا يكونتاكتينا. اما نتلاقاو المره الجايه. السلام.